كي تصب الشتاء ومع البرد هذا هو الطبق اللي يجي في بالي، عصبانة السميد ولا تيكربابين، مرقه بنينه ومعمره بالخضره معروفين به الناس بجاية. نبدا ب la sauce هي الاولى لانه بها راح نجمع العجينة تاع تيكربابين. نقلي اللحم في شوية زيت، بكري كانوا يحطوا برك morceau شحمه باش تبنن la sauce. زدت حبه بصل، درت حبه كبيرة، les épices والثوم. les épices درت فلفل كحل، فلفل احمر، قزبر بودره والملح، وزدت حبه طوماطيش كبيرة قشرتها ورحيتها، ونزيد معاها la tomate double concentrée تاع ازدهار باش la sauce تجي حمراء وبنينه. درت مغرفه كبيرة ونمرق بالماء سخون، درت 2 لترات، ومن بعد ولا شفت راهي ناقصه نزيد. نحط الحميصه طايبه نص طياب، غرف تاع عدس، والخضره درت زروديه، لوبيا خضراء والقرعه. نغطيهم ونخليهم يطيبوا على نار متوسطه. نجوزو الكويره تاع السميد، درت رطل سميد متوسط، زدت له 3 مغارف سميد خشين لانه هاد السميد اللي عندي رايح للرقيق، حبه طوماطيش كبيرة، حبه بصل، الثوم، وزوج ربطات كبار، واحدة حشيش وواحدة نعناع باش الحبة ما تجيش يابسة، حبه فلفل احمر و les épices كيما تاع la sauce. نبسسها بزيت الزيتون ونجمعها بشوية تاع la sauce. نشكل des boulettes ونحطهم يطيبوا في la sauce اللي لازم تكون تغلي باش ما يتحلولكمش، وإلا حبيتوا زيدوا الفلفل حار وبصحتكم.